السلام عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ بخير على خير. انا اليوم جيت درت لكم فيديو عند مطحنة ايوب. انا غنخرج غنوريكم فين كاين، نعت لكم اين بلاصة كاينين، ومرحبا بكم والف مرحبا، تحية لكم. اللي كيسولني على لبان دكار راه عندهم البنات، اللي بغاة راه كاين عندهم. هما البنات اللي ساكن في البرنوصي، اي مطحنه ومعشبه ايوب، شتا راه كتبيع اي حاجة بغيتها، كيديروا الحجامة طبية وفوطه النارية. شفتوا انتم جميع الزيوت عنده، اللي بغى مرحبا. اي انواع ديال الزيوت اللي بغيتو، اللي كتخطر لكم على البال راه كاينه. انتم صحابه البرنوصي، صحابه القدس، صحابه الطريق، الازهار، مديناتي، مرحبا بكم. انتم اللي خصاتكم مرحبا. انواع ديال العسل، انت هيا عندكم لقاح الملك، عندهم اي حاجة بغيتو اللي كتخطر لكم على البال راه كاينه موجودة. شوفوا البنات، هانتوما نقرب لكم التصوير. كلشي انا جيت ناخذ من عندهم هذا ديال كنديروا بها سكيف، نتوما عارفين كنديرها سكيف الصباح دائما. هذا باش تنديروه كندورو بالدقيق ديال الشعير ولا بسميتو ولا القمح، ملح الهيمالايا. المهم اي حاجة خطرت لكم على البال كاينه، مرحبا بكم. الا بغيتو شي حاجة نتوما تاخذوها وطحنوها وكلشي عندهم، كلشي. المهم راه كلشي موجود. يلا البنات انا غنخليكم، المهم شوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر، راه كاين فيه ما يدار وكاين ما يتقل. تحية لكم كاملين، وبالنجاح والتوفيق للوليدات ان شاء الله، والتيسير للجميع. يلا خليتكم على خير، الى الملتقى ان شاء الله. مكمل غذائي اللي بغات تغلاض، اللي بغات تغلاض. ها البنات ها انتم، وهادشي عنده راه efficace ومقدين ومعودين، مقدين ما عنده. هاي اللي بغيتو موجود. الخل البلدي، و سمحوا لي على الترعاد، المهم راه صافي ولا فيها بوقفقاف. ايوا هذا ما كان البنات. دابا غندخل ناخذ التقضيه ديالي، وتحية لكم، والله ينجح يا ربي، يعاونوا وليدات الباك، الله ينجحهم. بقى لهم اليوم لا ربع، نقدر غدا عاد نلوح الفيديو. وتحية لكم كاملين، كبيرا وصغيرا وسطوانيا وكل شيء، وتبعوا الفيديو حتى الاخر. وتحية لكم، ساعدوا مهمتكم، عاونوها في اسميتو السويع. الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم، وربي يسهل اموركم وعواشركم مبروكه ان شاء الله باش ما تمنيتو. واللي بغى العطريه، اللي بغى شي حاجة راه عنده، كلشي كاين، كلشي كاين اللي بغيتو، كلشي كاين. انتم اللي كاينين، اللي جايين من طريق او من طريق الخير ولا من سميتو، كطلعي على الطلعة ديال الكوميساريه، الزنقة اللي عليها الكوميساريه كيدوزو عليها الطاكسيات، كاين راه كازيون. عليه كطلعوا فهاديك الزنقة اللي مقابله مع كازيون، كطلعوا كتجيو غتبان لكم الطحانه، وكطحن الدقيق، طحن الشعير، طحن اي حاجة بغيتو. شفتوها ها هي فين كاينه. ها هي مطحنات ومعشبة ايوب للمنتجات الطبيعيه، توابل، اعشاب، زيوت، كريمات، مكسرات. المهم طحنوا التغربيل على انواعه. الا بغيتي ديروا داك التقطير ديال الزيوت، المهم املو، العسل، كلشي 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 كاين عنده، كلشي، كريمات، ماسكات، اي حاجة، بخور، عطور، زيتون، زيت الزيتون، كلشي كلشي. المهم اي حاجة بغيتو. اليوم رشقت لي وجيت ندير لكم فيديو، منها نتقدم، منها نصيفط لكم اشنو فين كاين، حيت زوينة هاد المعشبه، واي حاجة بغيتو مرحبا. حتى من الحجامة راه كيديروها.